قويدر. نعم سيدي. في بالك الجنود ديالنا راهم واجدين؟ واجدين باش يديروا القيره؟ واجدين باش يموتوا للشرف ديال سيدهم؟ على حساب الشوفة هم واجدين سيدي. مليحة. قبل ما نروحوا يلزم كل جندي يبروفي لي بي راهو قادر يموت كيما هاد البطل. كيفاش سيدي؟ مسكين. شفت الرجلة؟ صوتا بلا ما نقول له. Descends. بصح سيدي كون يموتوا الجنود كامل ما نلقاوش كيفاش نديروا الحرب. على بالي راني نضحك. ما نضحكوش معاك. انا معليش سيدي. وكم تعيط لي سيدي؟ عيط لي عبد الحق كيما كاع الناس. مليح سيدي، بصح اللي عيطوا لك كامل باسمك قضيت عليهم. انا؟ ايه انت سيدي. ماشي انا. لا انت سيدي. ماشي انا. ماشي انت سيدي. راني نيماجيني الوجوه تاع les ministères كيف يقوا بلي رانا جايين لعندهم باش نديروا القيره. جاهم كاع على دياري. ها ها ها. حضرات حضرات. وين؟ مراسلين من عندنا. مراسلنا من تاع الفوق عطانا معلومة تزعزع. واش كاين؟ الجيش تاع الفوق راهو يوجد في روحه باه يجي pour bouger. Pour bouger باش ياكل روجي؟ لا حضرات، عبد الحق ما يبوجي لا باه يعطيك. قلت هاد الهضرة لكاش واحد؟ ايه. شكون؟ انت. ومن غيري انا؟ كاش واحد عارف هاد الهضرة؟ ايه. شكون؟ انا. جمع l'équipe كاملها وقول لهم منا على ساعة في la cave. مليح. يلا روح. منا. مولاي عندي هضره مهمة نقولها لك. مش دركم بعد. مولاي عبد الحق حاب يعطيكينا. مولاي يا مولاي عبد الحق نافيغا لايبو من الاخر. كيفاش؟ يا اخي خذيت على اللي اخترع جد باباه. انت مسخر. يجد بس تسمعني. روح انا نسمع. راهم موجدين مفاجاة. مفاجاة؟ نحب المفاجآت. لا مولاي راهم ديماراو باه يعطيكيونا. يطاكيونا؟ يطاكيونا. وقتاش ديماراو؟ البارح يا مولاي. ايه مازال واحد ال circulation في l'autoroute. زيد مع les barrages ما يجيو يلحقوا، مازال الوقت نشطحو. Allez.